دايما لما بنطلع رحله سفاري ويكون فيها بيات، في حاجات لازم ناخدها معانا، واهم 3 حاجات لازم ناخدهم معانا هي الخيمه والسليبنج باج والمخده. طبعا بالنسبه للمخده انا حاطط بس مخده كبيره معايا عشان انا باخد المخده ديت فعلا، لان دي المخده اللي انا برتاح عليها اكتر. بس في مخدات تانية بتوفر مساحه، بتكون بتتنفخ بالهواء، تقدر تنفخها وتفضيها من الهواء زي ما انت عايز. واحيانا بيحصل مشاكل في العواميد بتاعه الخيمه او في الخيمه بتبوظ او حاجه، وده اللي هنشوف الحل بتاعها النهارده. خليكم معانا. اهلا بيكم، انا محمد، وزي ما قلت هنتكلم على ازاي نصلح حاجه لو باظت في الخيمه. النهارده هنتكلم الحقيقه على العواميد بتاعه الخيمه. دي العواميد بتاعه الخيمه. اللي حصل ان انا جيت افتح الخيمه دي بشيك عليها من فتره، فلقيت هما بيجوا مجموعتين. دي المجموعه الاولى دي شغاله سليمه، يركب كده وبمدهم كلهم، افتحهم كلهم واعملهم بنفس الطريقه. تمام. المشكله ان انا جيت اعمل المجموعه الثانيه، انا لفيفها حتى بالاستيك بتاعها. جيت اعمل المجموعه الثانيه، للاسف لقيتهم كلهم الاستيك اتقطع وراح كلهم مفكوكين من بعض، وكل واحده لوحدها. تمام. فاللي احنا هنعمله النهارده ان احنا هنشوف ازاي هنصلح الاستيك ده، لان اللي بيحصل غالبا ناس كتير بيحصل لها مشاكل زي كده، يروحوا واخدين الخيمه رامينها ويشتروا خيمه جديده. فطبعا احنا للاسف برضو ما فيش في السوق حد بيبيع الريبير كيتس بتاعت الحاجات ديت. تمام. فاحنا هنوريكم ازاي النهارده نقدر نحل المشكله دي ونصلح الحبل بتاع الخيمه. ايه الحاجات اللي احنا بنحتاجها؟ بنحتاج طبعا استك. خلاص. بنشوف طول العمود ده قد ايه، او العواميد الصغيره دي قد ايه. بنحتاج مازوره او متر لو عايز، ممكن افرده على الاخر واركبهم في بعض واشوف طولهم قد ايه، وبجيب استك على قد طولهم. يعني بالظبط انا بربط حته فبيبتدي يبقى مشدود شويه، انا مش عايزه لا واسع قوي ولا مشدود عشان يبقوا ماسكين في بعض. بنحتاج مقص عشان نقص بيه. بنحتاج ممكن الزراديه عشان لو احتاجنا نشيل حاجه من الحاجات ديت، فبنحتاج الزراديه. بنحتاج تيب اقدر اكتب عليه، لان انا طبعا اللي حصل ان دول وقعوا من بعض، بس لما اجي افك واحده تانية عشان اصلحها، وده بيحصل ان مع الوقت الاستك ده بيبوظ، فانا بلاقي ان الاستك بقى مرخي قوي، فبحتاج ان انا اغيره. تمام. فلما اجي اغيره انا بحتاج اعلم كل واحده رقمها كام عشان اقدر اركبهم تاني كلهم صح مظبوطين. دي الحاجات اللي بنحتاجها معانا. بس احنا دلوقتي هنبتدي هنفك طبعا الاستك القديم دهوت. هنفك الاستك القديم، هنقصه وهنشده منها، وبعدين هنبتدي نجيب الاستك الجديد بتاعنا. دلوقتي احنا طبعا ده الاستك القديم وده الاستك الجديد. لو اخدنا بالنا ان في فرق في الحجم بين الاستك القديم والجديد، الجديد ادخن شويه، بالتالي هيعيش معايا اكتر. اول حاجه بنعملها ان احنا بنعدي الاستك من العمود دهوت او الماسوره ديت. دي اول ماسوره اللي هي الاساسيه، وبستعمل الجاذبيه يعني لو حبينا نعمله كده عشان ايه، اول ما ظهر عندي من الناحيه دي خلاص. انا كده باجي اعمل ايه بقى؟ انا مش عايزه يرجع تاني، فبالتالي بروح رابط عامل عقده مزدوجه، بلف مره وبلف المره الثانيه، وبالتالي لما الف العقدتين على بعض كدهوت هتبقى العقده عندي تخينه، فبالتالي لما اشده من الناحيه الثانيه مش هيعدي. انا بس عايز ايوه كده دخلت جوه خلاص مش هيعدي. انا دلوقتي هقصه بس كده عشان لما تيجي تدخل في المكان بتاعها في الخيمه يبقى ما عندناش مشاكل. وبعدين بجيب بقى الطرف التاني بتاع الاستك، طبعا بقص الحته ديت بايظه، وبجيب الجزء اللي هيدخل الناحيه دي اللي هي المنطقه دي، هيدخل من هنا، وبجيب الخيط بتاعي وبمده في العصايه دي او في الماسوره ديت، ببتدي ازقه لغايه ما يطلع من الناحيه التانيه. نفس العمليه دي انا بكررها مع كل العصيان. كده انا دخلته، هشده بقى كله
تمام. وكده دخل، ده الشكل النهائي بيبقى كده بعد ما بدخل الاستك في اول اتنين. وبعد كده ببتدي بقى اجمع بقيه العصيان بنفس الطريقه، بدخل الاستك في ديت برضو وبجمعهم لغايه لما يكون عندي الشكل النهائي اللي هنشوفه دلوقتي. كده احنا خلصنا. وانا علمت هنا بالتيب عشان امسك الاستك ما يدخلش جوه، ما يعديش الناحيه التانيه. هو مشدود شويه عشان يبقى شكلها في الاخر كده، ولما تتفرد اقدر ان انا افردها بالمنظر ده وبعدين المها تاني. طبعا احنا كده اخر خطوه هنعملها ان احنا هنقص في الجزء ده، يعني هندي نفسنا حوالي 5 سم ولا حاجه عشان نقدر نعمل العقده بتاعتنا. هنقص ونعمل العقده وبعدين نشيل التيب دهوت. طبعا بعد ما شلنا التيب المفروض يبقى يا دوبك فيه شويه تنشن، هشده كده واعمل العقده بتاعتي مرتين. ولو انت خايف ان هو يتسحب منك زي ما عملنا اهوت العقده تاني مرتين، لو خايف انه يتسحب منك جوه قصه على طويل شويه وبعد كده تقدر ان انت تقص. ودي الجزء الزياده زي ما اتفقنا هنقصه، وكده نبقى احنا خلصنا وصلحنا البولز بتاعتنا، حطينا فيها استك كويس وجديد ونضيف ويعيش معانا كذا سنه. وكده احنا خلصنا وحلينا المشكله بتاعه العواميد بتاعه الخيمه او العصيان بتاعه الخيمه، وازاي نقدر نصلح الاستك لو باظ عندنا بدل ما نرمي الخيمه ونضطر نشتري واحده جديده احنا بنصلحها. وكده نبقى وفرنا والموضوع ما كلفناش كتير. زي كل مره اتمنى ان انتوا تعملوا سبسكرايب للقناه لو مش عاملين، وتعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس بتاع النوتيفيكيشن. اشوفكم المره الجايه، مع السلامه.